السلام عليكم أصدقاء، أتيت بفيديو جديد. في هذا الفيديو سأقول لكم، ولكن سيكون هذا الفيديو قصير جدا. سأقول لكم هذا الفيديو يجب أن توصلوا 5 لايكات. لماذا؟ لكي أعمل اللعبة هذه. لن سأنشر أي فيديو حتى أن توصلوا هذا الفيديو 5 لايكات، لكي أسجل مقاطع عن هذه اللعبة. نسجل هذا الفيديو يا أصدقاء، هو قلت لكم 5 لايكات. والفيديو آخر الذي شرحت لكم اللعبة لم أشرحها، ولكن أقول لكم عندما قلت لكم اللعبة. تقريبا كم مشاهدات؟ 3 إن شاء الله سأنظر. كنت أفرج في يوسف الصديق، سيدنا يوسف. جالاكسي اس 10. الخرز. يا أصدقاء سأنظر. 3 مشاهدات يا أصدقاء. هذه المقاطع يا أصدقاء كنت أسجل عليها كونتر سترايك. سألعب فيها يا أصدقاء. هنا أصدقاء أول فيديو 24 مشاهدة قبل شهر واحد. 24 مشاهدة قبل أسبوع واحد. جمعت 24 مشاهدة ولم يتفرج أي أحد. و17 مشاهدة قبل أسبوعين. 8 مشاهدة قبل أسبوع واحد. 6 مشاهدة قبل أسبوع واحد. حسنا. مشاهدة واحدة قبل 5 أيام. 3 مشاهدات قبل 5 أيام. لا مشاهدة قبل 4 أيام. لا مشاهدة قبل 4 أيام. كيفية التجسس على جميع الكاميرات الموجودة في العالم. مفاجأة في آخر الفيديو ستعجبك. هذه المفاجأة أصدقاء هي أورك تروك. جمعنا فيها 3 مشاهدات قبل يوم واحد. سأنظر كم عدد اللايكات. 1 يا أصدقاء فقط. حسنا. هذا ستوصلونه حتى 5 لايكات. هذا الفيديو هو الذي يجب أن توصله 5 لايكات. ولن سأسجل أي مقطع حتى أن أنظر 5 لايكات، فإنني سأنشر فيديو. حسنا. هيا أصدقاء، الآن سأقول لكم مع السلامة، وأقول لكم هذا البرنامج لا يصلح. أوبستوديو لا أعلم. الآن يا أصدقاء كنت أريد أن أسجل أورك تروك، لكن عندما ذهبت نظرت صديرون. ها أنتم. انظروا ليس كبير. السلام عليكم أصدقاء. الصوت كثير يا أصدقاء، لكنني كنت أريد أن أسجل بفيديو جديد من لعبة أورك تروك يا أصدقاء. هذه اللعبة التي قلت لكم. حسنا يا أصدقاء، كما تشاهدون الفيديو كما تشاهدون يتعطل في عملوا ها أنتم. تبقى هكذا حتى تعاود تذهب. بقية الصورة أن تقول الصورة بصورة. لهذا لن سأنشر هذا الفيديو أصدقاء. حسنا. هذا هو الفيديو أصدقاء. لا تنسوا اللايك والاشتراك، ومع السلامة.